فضيحة أخرى تنضاف إلى فضائح كرة القدم النسوية. اليوم شفنا فضيحة وشفنا مهزلة ديال كرة القدم النسوية. المشكلة أنهم خسروا أمام المنتخب الجزائري، والفضيحة أن الإعلام الجزائري ما غاديش يسكتش. وهذا المدرب الاسباني اللي من نهار جا هو غير كعنك في البنات، نهار جا هو غير كعنك في البنات، راه خاصو يتحاسب. علاش حنا ما عندناش مدربين مغاربة باش نجيب انا مدرب اسباني؟ وريني نهار جا شنو قدم هذا المدرب الاسباني لكرة القدم النسائية. وكنا كنعرفوا حساسية وما تشوبه من مباريات حساسية ومن صراعات اعلامية بين الكره المغربية والكره الجزائرية. اليوم هاد البنات فضحوا وشوهوا الكره المغربية. حتى لين حنا كنبقاو غير ننظموا المنافسات والمسابقات، حتى لين نبقاو غير ننظموا ونعطيو الجوائز. انا وأعوذ بالله من قولة انا، كون كنت مكان السي فوزي القجع نحيد شي حاجة سميتها كره القدم النسوية. علاش؟ لان هاد النساء ما كذبوش ملي قالوا كوزينتكم، راه خصهم كوزينتهم. باش انك تنظم ثلاثة المرات كاس افريقيا وما ديهاش، راه خاصنا نحبسوا كره القدم النسوية. انا الحاجة اللي ما تجيب لي منتخب مراوي اول مرة كيتاهل هو يلعب النهائي غدا، شي هاد البلاتيات غير كيزيدوا يطيحونا ويبهدلوا الكرامة ديالنا. بلاتي مع الكاميرون في 118 ضاع، مع الجزائر 106 ضاع، مع 96 ضاع. واش هاد الناس ما كيعرفوش يضربوا الكره؟ غتقول الحظ، اي حظ، المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثة، اسي ما كان لا حظ لا والو. البنات مشلات، البنات بلاصتهم هي الكوزينة، هادو اللي كيلعبوا الكره. انتقدني انتقدني، ولكن هادو ما يستحقوش يلعبوا الكره. تقول لي كلام في اوروبا، اسمح لي، هذا ماشي مستوى ديال المنتخب ديال اللاعبين اللي كيلعبوا في اوروبا، ماشي مستوى. نضحكوا راسنا نكذبوا راسنا، لاعبات دون المستوى كيستهزئوا بالجمهور المغربي. هاد اللاعبات هادو زقلتونا مع الكاميرون وضيعتونا في النهائي. اليوم الجزائر اللي كنا كنتمنوا اننا غادي نفوزوا بحصة كبيرة، شفنا الهدف الاول، لكن باش تجي الجزائر تعادل معك في الدقائق الاخيرة شنو المشكل؟ جاتك فرصة، راه نقولوا نكونوا واقعيين، راه هاد البنيتيات اللي كتعطاو المغرب راه عاد تتبع. علاش كنتو تتبعوا كره القدم ديال الرجال؟ راه ما كتعطاوش بحال هذا، راه كاينه شوية ديال المحاباه، ولكن هادو اللي عندنا ما يستحقوش. كاين التحكيم كيعاون شوية بعض اللاعبات المنتخب، لا نكذبوا على راسنا، لان هاد البنيتيات ما كيتعطاوش. ضربك بكود، سير تفرج في الرجال، العصا كاينه وما كاينش بلانتيات. ما قادرش تلعب لاعب ديال الرجال بقات مثلي، سيري بنتي قابلت شي حاجة اخرى بعد ديالك من الكره، لان الكره خصها تكون كبده قاصحة، خصها تكون حربيه، ماشي على اللي واش ما هنا واللي واش ما هنا واللي واش ما هنا تلعب الكره. سمحي لي، نتوما بهدلتوا وفضحتوا الكره المغربية حتى لين نبقاو حنا ساكتين. والسي فوزي القجع ما بغيناش اسيدي التظاهرات تبقى تنظف في المغرب، لا ديال الرجال ولا ديال النساء، لا كبار ولا صغار. صافي سيدي، اش كيقدموا لنا؟ يمكن نوليو غير ضحكه. اما دابا الصفحة ديال الجزائر خدام علينا عرا، حنا نبقاو غير بحال هكا. هم خرجوا قال لك بان اكثر منتخب استفاد من ضربات الجزاء هما اللاعبين ديال المنتخبات المغربي، لكن مشلولا هاكا كيقول لك ان اللاعبات مشلات. حتى علاش بقى حنا عندنا العقدة ديال ضربات الجزاء في كل المنتخبات؟ واش ما عندناش لاعب بحال المشولي كيضرب بلانتيات؟ للاسف الاخوان راني خرجنا كتكون بهذه الحرقة حتى شفنا ان الاعلام الجزائري راه جالس كيكتب وخدام كيعطينا على الراس في المواقع الالكترونية ديالو. والله يصاوب ولا يدير شي الخير. والله انا بالنسبة لي غير حبسوا هاد كره القدم ديال النساء، لم تقدم حتى شي حاجة.